فاكرين احمد عبد الظاهر لما رفع علامة رابعة بعد احرازه الهدف الثاني في مباراة نهائي دوري الابطال بين اورلاندو والاهلي؟ الاهلي قرر ايقاف اللاعب احمد عبد الظاهر وايقاف جميع مستحقاته والتحقيق معه. الاتحاد المصري كمان قرر معاقبة اللاعب، ايقاف لمدة 3 شهور محليا والسنة دوليا. سبب ايقاف اللاعب احمد عبد الظاهر هو خلط الرياضة بالسياسة. طب رد الشارع المصري على العقوبة دي كان ايه؟ الاشاره اللي هو عملها دي كون ان هو ابدى رايه، كون ان هو خسر ناس كتير. السياسه في الكوره ما تنفعش. لا مش موافق طبعا. الاشاره مش تفرق، اهم حاجه اللي جوه عنده ايه. حتى لو رفع صوره السيسي برضه غلط، ما ينفعش. يستاهل السجاد، هو ما ينفعش يدخل سياسه في الكوره. خسر عليه هو، خسر على النادي الاهلي. يستاهل طبعا يبقى عبره غيره. انا مبسوطه بالعقوبه دي. انا ما اعرفش في الكوره والله. الكوره كوره والسياسه سياسه. ده نازل عشان يأدي حاجه معينه في الملعب، ماليش دعوه بالسياسه. ما ينفعش ندخل كل حاجه في السياسه يعني. عبد الظاهر عمل كده، هو كده بيفسد 80 مليون مصري بيتفرجوا على الماتش، كلهم فرحانين بفرحه الاهلي. فسد الفرحه. مش المفروض ان هو يعمل كده في ماتش، ده ماتش ودي رياضه. عايز تدي رايك اديها بره الرياضه، بره الحاجه اللي الناس كلها بتحبها. هو غلط اللي عمله ده، بس العقوبه نفسها يعني بصراحه شايفها كتير يعني. حلو كده، دي الناس اللي بتقول يستاهل. طب شوفوا لنا اراء تانية كده. مش احمد عبد الظاهر بس يعني، لعيب الكونجو فول وتوقفت مستحقاته الماليه. العقوبه زياده قوي. طب ابو تريكه رفع تعاطفه مع غزه في مباراه كبيره، انذار. احمد عبد الظاهر لو كان لابس تيشيرت عليه صوره السيسي والجيش والشعب وكل واحده، كان الاعلام المصري كله يعمل منه بطل. صح ولا مش صح؟ بصراحه العقوبه كانت جامده جدا على اللي هو عمله، يعني مش كل واحد هيعبر عن رايه هيتشال من الفريق او ما يتحرم من المونديال او يتوقف. لا طبعا ما فيش عقوبه، لان السياسه دي حاجه حريه شخصيه. هو اذنب، واحد قال رايه عادي، واحد يقول انا تبع مش عارف ايه، براحته. تمام ماشي، متفق معاكم. يعني كده مفيش خلط للرياضة بالسياسة. أبو تريكة في 2008 تعاطفا مع غزة شعارات سياسية. كانوتي مع إشبيلية ممنوع، وتصدر الفيفا قوانين عدم خلط الرياضة بالسياسة. لكن دعمنا لأوكرانيا في الحرب ضد روسيا في نفس الرياضة إنسانية وليست سياسية. ده حاجة عجيبة والله، مش فاهمة. الميزان الأعرج يسمح بما يشتهون ويمنع ما يكرهون. عاش السلتيك جلاسكو حامل الأعلام الفلسطينية وعاشت القضية. أما الديمقراطية الغربية طلعت بنت ناس في الآخر. الله على أخلاقك يا ديمو. الديمو هي نسبة للديمقراطية. بس لا، يمكن الموازين المختلة دي في العالم الغربي فقط، إنما احنا عندنا في الاتحاد المصري قوانين صارمة. بتقول ايه؟ صلاح امين عملها في ماتش الاسماعيلي. ممكن يكون صلاح امين خد عقوبة عشان الرأي العام، ولكن عبد الظاهر والمرغني وغيرهم ما شفناهمش في الملاعب بعد كده. انما صلاح امين كمل المسيرة. السياسة موجودة في كل مكان، ومش هتجامل غير طرفها الكسبان، وهتصدر لك اللي هي عايزاه. ادريسا، اوزيل، كانوتي، تريكا وغيرهم، الناس دي تاريخها ما شفعش ليها. فلو فتحنا ملفات كتير هيتضح انك كمشجع لعبة بيتم التحكم فيها بسهولة جدا لان عقلك مغيب. هفضل ضد سياسة تأليه الاشخاص وضد سياسة الضحك على الناس باسم المبادئ. لايك وفولو عشان اللي جاي كتير.